السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ احسن انت خديتي بحال حنا كنا خارجين او دابا جينا هنايا ناخذ ال glace. كاين الصهد وفي نفس الوقت الجو زوين، جو زوين واخا الحرارة الجو زوين. روينة هاي. قال لك روينة. دابا حنا يلا دخلنا للدار، صراحة برا كاين الحرارة لكن الحمد لله. كنحس بالعيا بحال كنت كنجري وانا كنت جالسة، والله كنحس بحال كنت كنجري. ودابا الا دخلت غنمشي نحيد عليا حوايجي ونتوضا ونصلي ونجي نقاد هادشي، نرجع التقضيه اللي تقضينا نرجعها لبلاصتها ونقاد الدنيا ونوجد لينا العشية ديالنا ان شاء الله الا سهل الله. المهم هانتوما خليكم معايا. خدمت الغسالة حتى هي حدايا وغادي نشارك معكم هذاك الشيء اللي جبت صافي، وغادي ندوز نوجد الغديوه، هانتوما خليكم معايا. هنايا اول حاجة هذه ديال الطاكوس جبتها كنحتاجها هكا انا ما كنصايب سندويشات ولا هكا فاشيه. وهذا الروبه حتى هو، وهذا الطحين، هاد النوعية تيقولوا مزيانه. هنايا الخبز بحال ديال المغرب هذا لقيتو كيتباع وجبتو. وهنايا هاد ال produit باش نغسل الفورنو، خديت هادي غسالة ندير فيها التيد. وهنا جبت القرعة على وديت الكسكسو. القرعة كيبيعوها طروفه قليل فاش كتلقاها وغاليه بزاف، وحده صحيحه اغلبية تيبيعوها طروفه. هنايا لا، ما كاينش الطروفه كتشريها صحيحه، يعني القرعة بغيتي خاصك ضروري تشريها يعني صاينه. حنا عندنا في المغرب بغيتي يعني كاين اللي مثلا في السوق هذا كاين اللي كيبيع الطرف وكاين اللي تيشريها صحيحه الا كانت صغيرة، حيت كاين في المغرب تكون كبيرة بزاف كيبيعوا الطرف يعني. ايوا هادشي اللي كنت نشارك معاكم داكشي وصافي. البورو هانتوما، هذا البورو ياك normalement البورو حنا عندنا في المغرب يعني كيكون بداك سميتو ديالو، هنا كيقطعوا ليه غير هذا تيتباع يعني داك الراس ديالو. انا هو المهم انا هادشي كرميط والراس نخدم فيه، ولكن هنا راه كيبيعوا ليها هذا ديالو الراس يخليوه تحت الارض كيقطعوه هكا وتيبيعوا ليها هذا ديالو صافي. ديت قبيطات خاص 5 هادشي الله يكفيني. واخيرا اللي غنشارك معكم ها كتسمى قلوبه، قلوبه. انا كتبان لي هذه هي هذه، كنت كنشوفها في الكاميرا كتبان لي مقلوبة. سمك السردين، سمك السردين هذا هانتوما، هذا هنا في العراق ما كاينش، قلبت عليه وسولت اللي كيجيبوا الحوت، قلت لكم هذيك المرة راه كيجيبوا الحوت من البصرة، سولته وريتو تصويرتو قال لي لا هذا ما كاينش في العراق كله، قال لي هذا الحوت هذا ما كاينش، قال لي هذا كاين في الدول الاخرى، هنا ما كاينش. كاين كبايله وكاين الشرن وكيسميوهم حتى هما السردين، هما فاصلة من فاصلة السردين وكما كيسميوهم السردين. اما هذا ما كاينش مرة، كاين معلب او لا هكا مجمد، وانا جبت مجمد لقيتو وانا تنجيبو لما كاينش مرة صافي لقيتو جبتو قلت نجربو نشوفو كي داير مجمد واش مزيان ولا ما مزيانش. صافي كان زوين نبقى نجيبو، كان زوين تجربه ودازت. حيت انا ديك المرة تيقول لي تنسولك نقول لهم عندكم السردين، تيقول لي راه تنجيبو السردين تنجيبو السردين. ملي كان النهار اللي مشيت غناخذو كنلقاه الشرن وكنلقى كبايله، وفي الاخر جبت الشرن شريتو وجبتو، قلت له لا راه ماشي هذا هو السردين، قلت له ها السردين، قال لي لا هذا راه ما عندناش راه ما كاينش هنايا. ايوا صافي وهادشي اللي كاين. كنت داك النهار كنت جبت الفول داك الرقيوق، ان شاء الله غنطيبو ونشاركو معاكم. ان شاء الله. هانتوما خليكم معايا، راه عندي واحد المواعن خليتهم الصباح مازال ما غسلتهمش، ديال الفطور هكا مواعن قلال، غادي نغسلهم صافي وغنرجع روينه وندوز باش نوجد معكم العشيوه ديالنا. هنا راه عندنا الحداد كيصايب في الباب، كان الباب تخسر كيصايب فيه الحداد صافي. يلا خليكم معايا. هنايا خديت البرمة درت فيها الحامض والماء وخليتها درتها باش تغلي صافي. وهنايا راه مغسول ناضي، نقيتو نظفتو وقطعت ليه الطريفات ديالو هكا جنابو صافي. دابا تنقطعو ونديرو في الكسكاس باش يتبخر. تيعجبني دابا تيكون هو موسمي، يعني في هاد الوقيته تيكون زوين صافي، تنستافد منه تندير تنشرملو، عزيز عليا بزاف مشرمل. وهذه الوقيته ديالو. هنايا درت الفول يتبخر، ودزت هنايا مقطعه القزبر والمعدنوس، الثومه، الصلصه حارة، شوية الحامض وسميتو الثومه، مليحة وسكينجبير وشوية البزار والقزبر والكمون. هذه العطريه تنديرها بالحوت، تعجبني السكينجبير نديرو في الحوت، ما تنديرش الخرقوم، عزيز ليا السكينجبير في الحوت. شوية تحميره صافي، وغادي نخلطها مزيان، نزيد معاها الزيت صافي، وغادي نخليها شي شوية ومن بعد ندوز نوجد الحوت. هنايا من بعد ما نشف من الماء ديالو غادي نعمرو صافي، غنديرو وحده فوق وحده، وكان ما غنقليش غنديرو الفران، تيجي بحال مقلي والله العظيم حتى كيجي بحال مقلي في الفران، تيعجبني انا بزاف هكايا بالعوض. حتى ما انا صراحة القلي تيعصبني صراحة الله، هو بنين ولكن ماشي صحي، يعني ثاني حاجة ماشي صحي، وثالث حاجة تيعصبني. علاش؟ ملي تنبدا نقلي كيبدا يتلح الزيت كيتوسخ الفرن، هذه هي اللي كتعصبني بزاف. شوفوا هنايا راني نسيت، شديتو ملي عمرتو شديتو حطيتو، خاصني ندير ليه الطحين ونحطو في اللاطه، لقيت راسي حطيتو، من بعد تفكرت خاصني ندير له الطحين صافي، وعاد رجعت باش ندير له الطحين، عاد غنرجعو لهذا نرجعو اللاطه صافي. وكندير عليه الزيت، كنبقى نديه ونجيبو خيوطه هكا. الفران خاص يكون سخون مزيان باش كيتحمر ويجي زوين، ضروري الفران يكون سخون مزيان. كنبقى نديه ونجيبو صافي. دابا غندخلو الفران. هنايا هذا هو تبخر، راه واجد طاب، يعني ما عطلش طاب بالسربه صافي. هنا غنوجد ليه الشرموله ديالو. هنا درت شوية الزيت والثومه ودرت شوية الربيع مع الحامض صافي، والحار والقزبر والكمون، التحميره صافي ومليحه. وهي الشرموله واجدة. غادي دابا ندير الفول وغادي نخلطو مزيان، تيجي بحال شكل البقوله، بحال الرجله، بحال السبانخ، بحال السلق مشرمل، المهم بحال هادشي هكا، تيجي بنين بزاف صافي. في الاخر نزيد عليه الربيع وغنزيد الزيت البلدية حتى الاخر غادي نزيدها صافي. دابا هنايا من بعد ما وجد هنا غادي نحطو في هاد العيبه هادي، المهم يتقدم بارد هكا، غنزينو بشوية الحامض صافي، وغادي نقدمو هكايا بارد. وهذا هو الشكل النهائي ديالو، الفول واجد. وهنايا الحوت حتى هو واجد صافي. والزوج ديالو راه عزيز عليه تيقطع ليه البصله وما عطيش تيحطهم ليه بالجنب ديالو. هنا خديت شوية المخلل، هذا راه وجد حتى هو. صراحة الله انا نسيت، يعني حيت كنت مريضه ديك الوقيته نسيت ما شاركتش معاكم الوقيته اللي حيدت ليهم الماء ودرتهم في الخل، كنت مريضه وكنت درتهم صافي ونسيت وما عاودت شاركت معكم حتى شي حاجة. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو، راه جا زوين. يلا الخوتي نخليكم تهلاو ليا في راسكم وبسلامه عليكم. كيجي مقرمش وزوين المخلل، وهادشي اللي كاين. تهلاو ليا في راسكم وبسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.